अंजुमन तंजीम अमिया कदीम की जानिब से इमाम ज़माना की बारगाह में दावतनामा पेश करने के लिए आज यहाँ तशरीफ़ लाए हैं और तरीके से आगाज़ हो रहा है आज की नशिस्त का। قال إني أجد في بدني ضعف فقلت له استغفرنا إجابته من الذنوب فقال يا فاطمة ويتيني بالكساء اليماني فقد كيته به بصرة الله وإذا وجهه يتلوله كأنه القدر في ذلك التمام وكمال صلوات اليماني فقد جاء به فاطمة بالكساء اليماني فقد جاء به بصرة وإنزل الله وإذا وجهه يتلوله كأنه القدر في ذلك التمام وكمال كما كانت إلا سعادة وإذا بولد الحسن قد أكبره وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة قضائي وقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة جد رسول الله فقلت أنا من جدك هذا الكتاب وأقبل حسن معه الكساء فقال السلام عليك يا جده يا رسول الله يتأذنوني أن أذكر ما جد على الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي وصاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل فقال السلام عليك يا أمه وقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة قضائي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة جد رسول الله فقلت أنا من جدك وأخيك جعلت الكساء قدر الحسين معه الكساء فقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من أخبار الله يتعلمني الحق وأكل ما أخبر لا تنكح فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتك قد أذنت لك فدخل معه ولد عدد الكساء فأخبرت ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنه رائحة أخي وابني أمي رسول الله فقلت نعم هما ولديك تحت الكساء فقال نعم الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله يدعوني أن أدخل معك وتحت الكساء محمد وآل محمد. قال له عليك السلام يا أخي ويا وصيب خليفتي وصاحب لي وقد أذنت لك فدخل عليه تعالى الكساء ثم أتيتنا والكساء فقلت والسلام عليك يا فتى يا رسول الله يتعلمني أن أكون معك ما تعالى الكساء قال وعليك السلام يا بنتي وبنتي قد أذنت لك فدخلت تعالى الكساء فلما اكتملنا جميعا تعالى الكساء قد أبي رسول الله بدل الكساء المهم بيد اليمان إلى السماء